السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اخواتي وحبايبي الكرام، من جد لقاءنا معاكم وقناة تربية الأرانب والطيور مع أبو نرمين. ما تنساش انزل تحت اشترك في القناة، سبسكرايب، فعل زر الجرس، ادعم الفيديو بلايك. حلقة النهارده يا شباب حلقة مهمة جدا. يلا بينا نعلف مع بعض الأرانب ونشوف جولة كده على الأمهات اللي والدة والفطام، اللحم اللي عندنا يا جماعة، ونوريكم الحلويات وجمال الشغل ونشاط الأرنب وحيوية الأرنب وجودة العلف الجيدة اللي احنا بنتكلم عليها. إن العلف رقم أساسي، رقم واحد في مشروع الأرنب، علشان يبقى عندك شغل حلو زي دوت، حيوية، صحة، جودة، نشاط، أرنب محترم، تعرف إن أنت تطلع أرنب فيه لحم، أرنب ظهر، أرنب نظيف، أرنب فيه لحم، تعرف إن أنت تبيعه للراجل بتاع اللحم في وقت قصير، ربنا يكرمك ويبقى عندك إنتاج وتبيعه بسرعة. ده مجموعة فطام يا جماعة، زي ما انتم قلنا لكم مجموعة الفطام اللي انا منها الفيديو اللي فات، ما شاء الله حيوية وصحة ونشاط زي ما انتم شايفين كده يا جماعة. أهو وأنا ماشي على مثل جوع الأرنب تنول الأرنب. جوع تنول، بقول لك جوعه مش موته، بقول لك جوعه. جوعه تأكل الأرنب نظام وجبات، تلاقي عندك الأرنب بتاعك صحة، حيوية، أرنب ما شاء الله. قرب كده يا منمر، يا جماعة، صحة وحيوية، أرنب نظيف مفطوم تمام. الأرنب تلاقي شكله نظيف، حتى مفيش في قلبه السلات، مفيش أي مشاكل خالص بفضل الله. يبقى جوع الأرنب تنول الأرنب عشان تطلع عندك إنتاج زي كده. أنا يا جماعة لفلة أهو إن شاء الله. زي كده يا أم نرمين، بين كده في الكاميرا، حاجة ما شاء الله، حلويات يا جماعة، حلويات. أدا العلف وأدا الأرنب، يبقى علف وأرنب سلالة ومكان ونظام علف ونظامك في شغلك ونظام شغلك، هتلاقي عندك إنتاج كويس. أهو يلا بينا. دول يا جماعة بما يعادل 100 جرام علف، كوبايه يا جماعه 200 جرام. دول 4 ارانب احط لهم 100 جرام، كل ارنب 25 جرام. دول 4 ارانب احط لهم 100 جرام اهو، مش اكتر. مش صف واحد على بتاع العلف، صف واحد على العلف يا جماعه. تمام تمام. زيرو وشار حط لها 100 جرام. زيرو يا جماعه والده ومعاها عيال، المفروض الفطم احط لها كام؟ 500 جرام بترضع اهي. دول نص كيلو. شوفوا يا جماعه مثل اكل يا جماعه اهو ما شاء الله اهو اهو. مقبولين على الاكل. دول 3 ارانب تمام، دول كبار، ودول حاطين لهم 150 جرام، كل ارنب 50 جرام اهو. 150 جرام يا جماعه، دول نفس الطريقه 150 جرام. انا ده يا جماعه ياكل 100 جرام في اليوم، في اليوم، ارنب كبير. تمام يا شباب اهو. دومه بتربى معايا اهي. ماشي تعال. دول ارنبين ياكلوا 100 جرام، ده امه بترضع
تاخد 200 جرام. دول ارنبين ياكلوا 100 جرام اهو. دول ارنبين ياكلوا 100 جرام نفس الطريقه. دول 3 ياكلوا 150 جرام. امه بترضع ثواني اهي 200 جرام. ده برضه امه معاها عيال كبيره اهي، يبقى ده تاكل 450 جرام عشان دي عليه اقل من التانيين شويه. ده امه بترضع 200 جرام اهو. هو كده امه بترضع زي كده يا جماعه ماشي، بس عيالها كبير تاخد 300 جرام عشان لسه عيالها ايه بدأوا ياكلوا معاها. ام زي دي لسه دي شابه يا جماعه تاكل 200 جرام 100 الصبح و100 بالليل اهو. ده 50 جرام. انت هنا ليه؟ الجنب التاني. 50 جرام. ده 50 جرام. امشي بالجرام هتلاقي الارانب ماشيه معاك زي الفل. هتلاقي الارانب ماشيه معاك زي الفل ودنيتك حلوه. تمام تمام. هتيجي تبص تلاقي بتوفر في العلف، بتوفر في صحه الارنب اللي بتضيع منك لما بتاكله زياده عن طاقته بيجيله انتفاخات واسهالات ومشاكل معويه كتير. شايفين ادب صف واحد، صف واحد. لعيبه الكوره يا جماعه، لعيبه الكوره بياكلوا وجبات في اوقات معينه وكميات معينه. ليه؟ علشان ما يحصلوش مشاكل، عشان جسمه يستفاد من الوجبات والاكل اللي بياكله. الارنب مستر بياكل وجبات في وقت معين علشان جسم الارنب يستفيد من الوجبه اللي اكلها. تمام يا شباب؟ تمام اهو. خمسين. ده كبير شويه يا جماعه ياكل 100 جرام. ده كبير ياكل 100 في الوجبه. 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 الذكر بقى يا جماعه اهو وجبته برضه معايا 100 جرام، نص الكوبايه 100 جرام. وجبه الذكر، يا الذكر بياكل معاه في اليوم 200 جرام. هتقول لي قليلين، لا اقول لك يا باشا بالصلاه على النبي حجم الذكر وظهر الذكر عامل ازاي؟ ذكر ما شاء الله دخل على 5 كيلو، دخل على 5 كيلو يا جماعه. خصوبه والصحه حبيب عليك اهو ان شاء الله ان شاء الله. حاجه محترمه جدا يا جماعه. انزل تحت يلا، انزل تحت يلا. ان مشيت زي ما بنقول صدقنا ربنا يكرمك، بتلاقي في ادب على العلافه، ادب في الاكل. انا واقفه صف واحد على العلف بتاكل، صحه وحيويه ونشاط. ده اللي انا عايزه، ده اللي انا عايزه. يبقى جوع الارنب جنون الارنب. يلا نشوف الحلويات ان شاء الله. دول خلاص يا جماعه عايزين فطروا 800 جرام و900 جرام اهو.
دول عمرهم 36 يوم 37 يوم يا جماعه. تمام تمام. الام دي ما شاء الله ادي الحلويات بتاعتي يا جماعه. الرضاعه وجسم الارنب والعلف عامل ازاي يا شباب؟ العلف عامل ازاي مع الارانب؟ ما شاء الله ما شاء الله. حلاوه مفيش بعد كده. يا جماعه ارانب ما شاء الله. ادي يا مدير مين؟ فراغ يا جماعه. الرضاعه يا شباب عامله ازاي؟ شوف صحه الارنب. شايفين يا شباب ما شاء الله؟ ارنب عافف ايد الواحد. حاجه ما شاء الله محترمه جدا. اه شوفوا يا جماعه. اه تعالى كده. شايفين يا شباب؟ حلويات حلويات عامله ازاي؟ ما شاء الله ربنا يبارك. ورضاعه زي الفل. الحته دي يا شباب نفسي تطلع دقه. نفسي الحته ديت تطلع دقه. تبقى حته دوتش. فاكرين الدوتش اللي كان عندنا يا شباب؟ نفسي تطلع دقه تبقى عسل. تبقى عسل دي طلعت دقه ان شاء الله. عامله ازاي؟ حته جميل ان شاء الله. ده كده من مين؟ يا شباب حلويات عامله ازاي؟ همت حلويات صحه ماشي. هناك همت برضه ان شاء الله ربنا يبارك. حاجه جميله جدا. هنا صلى على حبيب قلبك كتير. رضاعه ان شاء الله 8 يوم. 2 4 6 8 ان شاء الله يا جماعه. الرضاعه عامله ازاي يا شباب؟ الرضاعه عامله ازاي؟ الرضاعه عامله ازاي؟ الرضاعه عامله ازاي؟ حاجات ما شاء الله ربنا يبارك. ده اقل واحد فيهم. بطنه عامله ازاي يا شباب؟ ان شاء الله ربنا يبارك. حاجه محترمه جدا ان شاء الله ربنا يبارك. وده الشغل بتاعنا يا شباب ان شاء الله ربنا يبارك. ادب على الشغل ان شاء الله. ده شغل منقوط سدالات اهوت اهوت. بنعرف يا جماعه بالطاقه علافه ممسوحه. هنا بقينا حاجه بسيطه. هنا مفيش خالص. هنا حاجه بسيطه. هنا مفيش خالص. تمام اهوت. ده الشغل. ده الحلويات. تمام. نالف اشتغلت يا جماعه بالطاقه ووجبات وكميات معينه صدقني هتنجح وهتكسب. هيبقى مزاجك حلو. ما انتش هتهدر في العالم. تمام. ما انتش هتهدر في العالم. وفي نفس الوقت ان انت بتحمي ارنبك من المشاكل المعويه. وصحه الارنب اهي على عينك يا تاجر. صحه الارنب على عينك. اشتري في مره واحده كده. صحه الارنب على عينك يا تاجر اهي اهي. تمام. حيويه وصحه ونشاط مش بعد كده. حاجه محترمه جدا. تعالى بقى كده ناخد جوله شوف العلف. ادي يا جماعه العلف بتاعنا بفضل الله. شكارتنا ابو نرمين
اهيت علفنا محترم. العلفه يا جماعه اللي احنا بناكل منها الارنب بتاعنا هي نفس العلفه اللي احنا بنبيع منها للزبون. ما عندناش حاجه اسمها علفتين، لا علفه واحده يا شباب ان شاء الله. حاجه محترمه جدا ماشي، حاجه كويسه جدا بفضل الله. عن تجربه مع الارنب عندنا يا جماعه برضو عصافير الزينه تمام، بكل مشتملاتها وكل انواعها. عندنا العلف بتاع الدواجن السايب اهوت، علف السمسم لو عايزين علف سمسم 221. عندنا علف الوسط برضه اهوت، حاجه محترمه جدا ماشي. هنا برضه شكاير، هتلاقي الشكاير اهيت كده منير مين يعني. فراخ البيضه ما عادش الاخر فرخه اهيت، ده السلاكه كانت ملانه تمام. على فوق يا جماعه تمام خلاص، يعني بيتاخد بالسحب بفضل الله. ده كانت رص عاليه كده الحمد لله تتسحب. عندنا سلكات المستعمله ماشي، حوامل، اي حاجه بفضل الله يا جماعه انتوا عايزينها ان شاء الله متوفره. طبعا رقم التليفون للتواصل الاستفسار، اي حد عايز اي حاجه 010 28 35 9 175 010 28 35 9 175. اشكركم لحسن المتابعه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.